سلام الخوت. عرفتي ما عرفتش اخوت علاش كيعجبوني هاد الاناشيد هادو. كترجعني ليامات الدعشانه. المهم الخوت غادي حافظهم كلهم هادو الاناشيد ديال حتى هذوك الاخرانيين اللي خرجوا حافظهم كلهم. حفظنا الله اخا. فالمهم الخطر ديال السكر راه كنت هضرت عليه واحد المرة في واحد الفيديو شحال هادي هضرت عليه، ولكن الفيديو فيه ساعة ديال المكانة ونص ساعة الاولى فيها التخربيق، ومن بعد ملي جيت للمعقول ديال السكر ديك الساعة راه اللي مشى نعس نعس واللي باع باع واللي شرا شرا. فالمهم الخوت من اخطر الحوايج اللي كاينين في الدنيا هذه على حسب الصحة ديالك هو السكر. انا عارف بالله انا ماشي افضل واحد يقدر يتكلم على الصحة، فاهمه؟ نبداو من بيننا ونكملوها بهذا، ولكن في اعتقادي انه مزيان على الاقل تكون عندكم واحد الفكرة كيفاش كيتعامل الجسم ديالكم مع السكر والخطر ديال السكر. راه بحالو بحال هذا السم، بحال ما كاينش فرق، لدرجة انه كاين اطباء كاين بحوث علمية كتبين انه السكر بحالو بحال الغبرة من ناحية الادمان. يعني حنايا مدمنين على السكر وما عايقينش براسنا مدمنين على السكر لانه بليه علميا، السكر بليه. الاخوان هاد المسائل هادي كنهضر فيها لانه بحثت فيها غير الله يعطيك صحيحتك. ما غاديش نجي نهضر على شي حاجة عندها علاقة بالصحة بلا ما نكون قتلتها بحيث، يعني بحثت فيها بالمبيان وفي كتب اللي هي علمية موثوقة ما فيهاش الخواط. درت واحد الرسمة هنا الرسمة ديال الله يحسن العوام. دابا هنايا غنفهمكم شنو كاين. دابا هذا هو السكر في الدم. الدم ديما فيه السكر دائما، كلتيه ما كلتيهش ديما عندك السكر في الدم دائما. هذا هو الرسم الطبيعي ونقول لكم شنو واقع. طبيعي باش غنرسموه، ما عنديش شي couleur اخر، نرسموه بهذا الاحمر، هذا نرسموه بالاحمر. هاد الخط الصغير اللي كيبان هنايا احمر، هذا هو المستوى ديال الدم ديال السكر في الدم. انت يلا فايق من النعاس، ناعس 8 السوايع ولا 9 السوايع، يلا فايق من النعاس، كتكون en ayunas كتسمى صايم. راه ملي كتنعس هذا كيتسمى صيام، انت صايم. هو هذا الخط الاحمر، هذا هو الخط الاحمر الصغيور. من بعد مشيتي خديت واحد الحفنه ديال اللوز، ها l'efecto ديالها، ها تطلع ديال الدم اللي غطلع لك تطلع ديال السكر في الدم اللي غدير لك، هو هذا الخط الزرق. يعني بشوي كيكة واحد الخط، في واحد ال relieve طالعه هكذا بشوي كيكة عليه. هذاك ال relieve اللي كيكون دايما مثلا 3 السوايع ديال المكانة. Es muy difícil de cumplir, es muy complicado y además de Pina a Calcina, eso se hace en 4 horas 40. Si pillas el atasco en la salida 3... 4 horas 40 se tarda siempre. Yo tardo 4 horas 40 en llegar hasta ahí. Claro, todo el mundo. Y tienes que soltarle bien. Si no lo sueltas... Hombre, bajar, sí, bien. Sí, hay que ir bien, no hay que dormir. Pero claro... Vamos, tómate un café, joder. Vámonos. Voilà الخوت. Gira a la derecha hacia Avinguda Aquí, Països la Catalans. Charla. حتى لعبه. ضارب 5 سوايع ونص كنتسنى هنايا، عاد نمشي نتقدى نحقا. Dentro de 200 metros, gira a la derecha hacia Avinguda de Cal يا Rubio. اوه الخبزه. سولتو دابا داك خونا، قال لي باقي لك ساعة ونص. نضرب 6 7 السوايع والصرفه صاحبي وانا كنتسنى. سوقيش، عندي disponibilidad، غنوصل وما غنهبطش السلعه. وغدا غيبداو مع 6، ف غنحاول قدرت الناس في ال muelle داخل اشارجاو ليا هاد الزبل هادو، وانا الخوت نشوفهم من بعد. وانا الخوت صافي تقدينا خو. عرفتي مشيت تقدى الكارو، هذه ديك اللي كاينه في البار، والله العظيم الا لا بحق الله عرفتي قحبوني بزاف، عند واحد السكوار مصيبة كحلة، والله العظيم. شوف دابا، شوف دابا الزكا شنو كيديروا في البشر. زكا زكا صاحبي، شوف شنو دار فينا دابا. جاي طالع لي الدم 7 السوايع وكنتسنى تما، يا فرحانين اخو. تقريبا ما لابساش slip، تقريبا غتكون لابسه داك ال slip اللي كيداير بحال الخيط كيتخشى في الزك، ياك؟ ممكن هذاك، ممكن هذاك، ياك؟ يقدر. لا انا marqué عندها واعر، ولا هذاك الشيء، داك اللعيبات اللي كيلصقوا بزاف، ما عرفتش كيسميهم، نقولوا في الاسبانيوليه. وماشي سروال، هو سروال ولكن داك السروال اللي كيكون رقيق ولاصق. غتكون عندها ديك 22 23 عام، سربايه وقحبونيه، قحبونيه بزاف. باغا دير بلاصتها في داك المحل، حقاش اول مرة نشوفها، كنمشي تما بزاف ما اول مرة نشوفها. خليها غدير بلاصتها، باغا تجر ال client. صافي اخو جراتنا، نمشيو واخا نديرو هاد اللعيبات في الثلاجة ونشوفوا واش خونا هذاك اللي كاين في ال muelle يخرج ولا باقي، ومن بعد نكملوا مع القضية ديال السكر. voilà الاخوان، فين خلينا؟ قلنا هذا هو الخط ديال السكر في الدم normal فاش كتفيق مع الصباح كتكون en ayunas صايم. قلنا ملي كتنعس كتكون صايم. هنايا السكر فاش كتكون كتاكل واحد الحفنه ديال اللوز ولا ديال الكركاع ولا معلقه ديال زيت العود، من افضل ما كاين هادشي، افضل ما كاين. الدهون مزيانين، شوف كيفاش كيطلعوا لك السكر في الدم مع شوية كيكة. حتى زيت العود، زيت العود واخا ما فيهش السكر حتى هي ماشي حتى لهاد الدرجة هذه، كتبقى قريبه من الخط ديال ال ayunas، كتبقى قريبه منه، ما كتحسش بها اصلا. ربما الا كنتي داير شي ماكينة كتعبر لك السكر ربما تقدر تحس بها، ولكن normalement non. فزيت العود مزيان. فشنو هاد الطلعات هادو اللي كيبانوا لكم هنايا؟ مثلا تصور معايا انت كليتي حلوة، كلتي حلوة فيها السكر بزاف، ولا كلتي معلقه ديال السكر، ولا كلتي ما بغيتش نقول الدلاع لانه الدلاع تا هو كيطلع السكر، نقولوا حنا سيدي حلوة، مشيتي كليتي حليوه ولا شي في القهوة مع واحد الكاس ديال اتاي عامر سكاكر، اشنو كيوقع؟ فالسكر كيطلع لك في الدم بزاف. الجسم ما يقدرش يخدم بهذا المستوى ديال السكر في الدم، ما يمكنش، غتقدر تموت. فشنو كيدير الجسم؟ الجسم كيطلق الانسولين. البانكرياس، عندنا واحد العضو سميتو البانكرياس، كيطلق كيصنع الانسولين. الانسولين كيصيفطها للجسم ديالك، كيقول لك ناري غنموت، كيصيفط الانسولين. الانسولين كتمشي كتاخذ هذاك السكر وكتخزنو لك، كتخزنو كشحمه، كتخزنو كشحمه. فشنو كيدير؟ كتاخذ لك بزاف ديال السكر من الدم، كتخزنو كشحمه في الاوعية وفي هنا في الكرش وفي الصدر وفي كلشي، في كاع الجسم ديالك كامل. كيكون طالع عندك السكر فكيهبط، كيهبط بزاف. كتلاحظوا انه هبط تحت المستوى ديال السكر ال normal. علاش؟ لان الانسولين باغي يحيد لك، باغي تبقى عايش. الجسم ديالك كيحاول يحافظ على الحياة ديالك فكيهبط. اشنو كيوقع هنا؟ كيجيك واحد ال bajón ديال السكر. اشنو كيوقع؟ كيجيك الجوع. هذا هو المشكل. كتاكل حلوة صغيره، من بعد كيجيك الجوع، لان الجسم ديالك خاصو عاوتاني السكر، لانك عودتيه على السكر. خاصو السكر باش يرجع للمستوى ال normal، لانه ولا عنده ناقص. فباش يرجع للمستوى ال normal خصك تاكل، لانك معود على هذه القضيه، لانك ما كديرش الصيام المتقطع ولا شي حاجة هكذا. فشنو كدير؟ كيجيك الجوع، كتمشي تاكل مسمنه. مسمن زوين، ها هو طلع لك عاوتاني السكر في الدم. المسمن مع كاس ديال اتاي فيه السكر، ها هو طلع لك عاوتاني. كيجي عاوتاني الانسولين، هبط اخو، اش حيدوا لنا داك السكر من الدم. كيحيد لك السكر من الدم، كتولي دايرة مشكله. هذه مشكله، لانك كتولي تاكل حقاش كيهبط لك السكر في الدم، ماشي حقاش بصح انت فيك الجوع. شوف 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 اللوز غير كمثال. شوف اللوز كيفاش دار لك، وكترجع للمستوى العادي ديالك، ما كيهبطش لك السكر في الدم. هاد الحلوى وهاد المسمنه بحال قلتي شعلتي العافية وشعلتيها في ال journal، كيعطيك الطاقة بزاف، من بعد كتهبط، كتطفى بالزربه. ولكن الا كنتي اللوز، شوف كيخلي لك الطاقه، شتيها الطاقة كتبقى عادي عندك سوايع، راه نص ساعة بوم بوم كيجيك الجوع. شحال من واحد دابا كتعرقك كسكسو مثلا، ساعة من بعد هو فيك الجوع عاوتاني. علاش؟ هاد القضية عاوتاني كدير resistencia a la insulina. الجسم ديالك ما كيبقى، كيولي مقاوم للانسولين، فكتكثر عليه نتايا بديك طلع نزل طلع نزل، البنكرياس هاك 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 الانسولين هاك الانسولين، فكيوصل لواحد المستوى صافي ما كيبقاش قادي داك الانسولين. الانسولين كيولي يخزن داك السكر، كيحول لدهون وكيخزنو في اي بلاصة، صافي كيولي امر في القلب ديالك. هذا قال لك جاتو سكته قلبيه، راه بهذا المرض هذا بالسكر، لانه الانسولين كيخشي لك الدهون في اي بلاصة، تبوشاو ليه سميتو العروقه ولا شي حاجة. ف la resistencia a la insulina هي اللي كتجيب لك مرض السكر، la diabetes. صافي الجسم ديالك ما كيبقاش قادي ليه داك الانسولين اللي كيصنع البنكرياس. البنكرياس كل مرة كيصنع اكثر، كيولي sobreesfuerzo على حسب البنكرياس. شنو كيوقع للبنكرياس؟ كيتبوشا وعلى سلامتك، ولا فيك مرض السكر، يقول لك يدقوا لك الانسولين بالبره، على سلامتك. والسكر راه كاين في بزاف ديال الحوايج، راه هذا راه فيه السكر، الخبز راه فيه السكر، اي حاجة على بالك راه فيها السكر الا الدهون. الكربوهيدرات راه في الاصل كيتحولوا للسكر هما. الحليب فيه السكر، والسكر كيبقى سكر واخا يكون تمر، واخا يكون عسل الحر. شي العسل الحر تا هو غيلعب بيك بحال ما هكا، نفس الديكور، بحال كليتي حلوة تمره تا هي نفس الديكور، قل درجه ولكن نفس الديكور، قل درجه. كاين واحد المسالة كتسمى índice glucémico. قبل ما نهضر على ال índice glucémico، اوستياج. Bueno الاخوان، خرجنا من ديك البلاصة 8 السوايع وشي حاجة باش خرجت من تما. خليت ثلاث الاصدقاء، واحد فيهم ضارب معايا تما شحال 4 السوايع ونص. المهم قودوا، احنا ما سوقناش، خاسر اخا شي حاجة من جيبي، ما خاسر والو. تلقونا احنا غادي غنجيبها لاصقه، غاتشات ليا ديك 15 دقيقة 10 دقائق، ما نوقف على والو. عندي كلشي، عندي الكارو، عندي البنه، عندي الخبز، عندي القهوة، عندي كلشي، عندي الماء، عندي اي حاجة بغيتها. خصني المراة، خصني السرغينيه. ضربتو الله الا الخوت على القناة ديال السرغينيه، الله الا بخير حق الله. كنحس براسي بحال كنعرفها من زمان داك السرغينيه، نسميوها السرغينيه حقاش انا ما عرفتش السمية ديالها وما عرفتش. اش من بلاصة بالضبط في المغربيه؟ السرغينيه. المهم اخوت، نرجعوا للسكر. الاشكال الخو ديال السكر هو كتولي في واحد الدائره. تعرفوا ديك اللفعه اللي كتاكل الزنطيط ديالها؟ كتولي في واحد الدائره، كتبقى تدور. كول طلع السكر، الانسولين، الجوع، كول طلع السكر، الانسولين كيهبطوا لك، وغادي هكذاك وغادي هكذاك وغادي هكذاك وغادي هكذاك. ديما فيك الجوع، ديما ما مرتاحش. فهذا اشكال. يعني من الافضل انك تبعد على السكر. وهذا الشيء اللي كيغلظ الخوت، شي داك اللي كتلقاه عنده الغلط بزاف هاك راه كيعطي الكربوهيدرات 10-0. كياكل سباغيتي، كياكل المسمن، كياكل الحلوى بزاف، براد ديالو كيخشي فيه قالب ديال السكر، في الاخر كيطلع معاه القالب. يعني السكر الخوت راه عنده علاقة راه مئات الامراض، المئات مئات الامراض. تحيد عليك غير السكر. السكر راه قلت كاين بزاف ديال الماكله، كاين حتى في الفواكه، دوك الفواكه اللي كيكونوا tropicales. عندك داك البطيخ الحلو بزاف، الدلاع، العصيرات، بعدوا منهم، بعدوا منهم. العصيرات ما كيصلحوش واخا يكونوا naturel ديال البرتقال. Non non، بغيتي عصير، شهيتي عصير ديال الحامض، حامض راه ما فيهش، ما كيطلعش لك السكر في الدم. كاين قلت واحد الطابله سميتها الطابله ديال índice glucémico. ال índice glucémico هو شحال كتطلع لك هاد الماكلة في ديال السكر في الدم. وهاد المسالة الخوت راه مختلفة من انسان لانسان. العلماء هذا غير شوية كانوا كيعتقدوا اننا كلنا بحال بحال. Non، ماشي كلنا بحال بحال. كاين اللي كيطلع ليه بزاف ديال، مثلا تاكل فريزه، فريزه عندها ال índice glucémico ديالها كنظن انه واحد 25 ولا 30. ال fraise، ال fraise راه مزيان، ولكن انا ممكن يطلع ليا 25، واحد اخر يطلع لي 50 ديال ال índice glucémico. ال índice glucémico كيكون من ال zéro. الماء مثلا لا كان الماء كنظن zéro، الماء مثلا zéro، ف الماء zéro، فالسكر الجلوكوسا 100. الجلوكوسا راه سكر، الجلوكوسا 100. فهكا كيديروا له واحد الطابله. مثلا التفاح عنده 35، التفاح الخضر، التفاح الخضر. وحتى الطريقة ديال الطياب كتاثر على ال índice glucémico. مثلا بطاطا، بطاطا عندها índice glucémico طالعه. فمثلا بطاطا لا سلقتيها وهي مقشره كيكون عندها ال índice glucémico طالع بزاف، ولكن لا سلقتيها وهي بالقشور ديالها كيكون عندها هابط. حتى في الطريقة ديال الطياب كيختلف الامر. الانسولين الخوت راه كيطلعوه حتى اللحم الاحمر، حتى اللحم الاحمر واخا ما فيهش السكر راه كيطلع لك كيخدم لك البانكرياس، كيخدموه مزيان لانه فيه الحديد d'hémo، بحال الحديد كيتسمى d'hémo، فكيكون بزاف، كيكون ربما في الدم ديال اللحم وحتى في البروتين ديال اللحم الاحمر. فحتى اللحم الاحمر ما نعرف انا ما غاديش ندخل في اللحم الاحمر لانه راه مزيان تاكلو. اللحم الاحمر راه مزيان، عندك اللحم الاحمر، عندك الدجاج، عندك البيض، عندك هادشي كامل واعر. الخضرة الله يعمرها دار، الخضرة الله يعمرها دار، بعدوها على خيزو مسلوق، خيزو ولا بتاكلوه كلوه خضر. فراه كاين واحد الطابله تبحثوا عليها في الانترنت راه تلقاوها. فواكه الجافه الله يعمر لها الدار، الحوت، البيض الله يعمر لهم الدار. انا دوزت عام كامل وانا كناكل اللحم والبيض والفواكه الجافه، عام كامل، عام كامل وانا كناكل هذاك الشيء. كان عندي شحمه ديال الكرش هنايا، والله العظيم الا كانت عندي بحال الورقة، بحال الورقة كتشدها خفيفة بزاف، يعني كانت لاصقه على ال músculo وعلى العضلات. فما بالك العروق عندي كيبانوا لي هنايا، كنت كنتريني العروق في الصدر ديالي في ال pectoral هنايا كانوا كيبانوا، وكان عندي العضلات كانوا ماركين عندي العضلات ديال ال pectoral كانت فيهم الماركات كيبانوا دوك الشراطي ديال العضلات. مع كنت كنتريني بزاف وكناكل اللحم البيض والحوت. والفواكه الجافه. الناس اللي كيقول لك لا ما كلتيش السكر غادي توقع لك شي حاجه، ما عنده ما يوقع لك. لا ما كلتيش السكر ما عنده ما يوقع لك. الجسم ديالك كاع لا ما كلتيش السكر، الجسم ديالك غيستعمل البروتين اللي كتاكل، غيستعملو، غيحولو للسكر. كتسمى واحد العملية كتسمى glucogenesis. Glucogenesis كيديرها الجسم ملي ما كيحتاج السكر، كيجبدها من البروتين. فلا خوف عليكم ولا هم يحزنون. والسكر راه كاين في الفواكه الجافه. هذاك اللوز راه فيه السكر، هذاك اللوز راه فيه الكربوهيدرات، فيه، فكيحولهم الجسم للسكر. عرفتوا عليه؟ هذا يطلع ما بغاش طلع القلاوي، غادي طالع 50 60 60، دابا غيطلع. كراطيت les vitesses بالكسيراتون. كاين واحد البوطونه تحت الكسيراتون كنعفط عليها، اخرى غادي مزيرين بالوقت، خصنا نوصلوا، حنا نبقاو غاديين ب60. ها هو مشى ل 80. يلا ف هادشي اللي كاين. الا حيدتو عليكم غير الكربوهيدرات بزاف، ما تاكلوا دوك الكربوهيدرات simples. لا حيدتو عليكم الكربوهيدرات، دانون فيه قنطار ديال السكر، كوكاكولا فيه قنطار ديال السكر، هاد المرض هذا كامل الكربوهيدرات لا بعدتو عليهم غير شوية غتخفوا الوزن، غتبعدوا عليهم، غتبقاو تاكلوا اللي بغيتو. يعني من ناحية la quantité، الحجم، كلوا اللي يعجبكم. يعني راه انا كنت كنضرب ما عرفت شحال ديال الحوت، كنت كنضرب شي 700 غرام ديال ال saumon ومع ثلاث البيضات ومع حفنة ديال اللوز، وهبطت الوزن بزاف. هبطت غير الشحمه، ما هبطتش ال muscle، non، هبطت غير الشحمه. هاد نوريه كاع كنت كنشارجي عندهم، نوريغا ولا نوتريغا، ما نعرف، ما عقلش. فهادشي اللي كاين الاخوان. السكر راه بحالو بحال هاد السم هذا الكارو، راه ما كاينش اختلاف كبير. ربما راه السكر يكون خيب من هاد الكارو هذا، ممكن، لانه تم الاكتشاف ان الفيران داروا تجارب بالفيران وبلاوهم بالغبره، غبرة بلا ما نقول سميتها، غبرة، بلاوهم بالغبره وحطوا لهم السكر، فخلاو الغبرة اللي مبليين بها ومشاو كياكلوا السكر. عرفتوش علاش؟ لانه بليه السكر، عطاوهم الغبرة والسكر، عطاوهم واحد المدة، وكيفضلوا السكر على الغبرة، يعني عندها ادمان اكثر من الغبرة. الدهون الاخوان مظلومين، زيت العود مظلوم. زيت العود اصاحبي راه من افضل ما كاين، ولكن خصو يكون زيت ديال جوده عالية، يكون ديال هاد العام. مثلا ما تشريش زيت قديم، انا ما عرفتش علاش كيشريو زيت قديم. زيت قديم هذاك راه كيتسمى oxidado، راه ما بقاش صالح، هذاك كيولي واحد النوع واحد شوية سام. زيت لوسيور سم، زيت ديال البالما هذاك سم. واحد الرونو جاية عافطه، انا غادي هابط دابا 95، وتا هذاك اللي قدامي هو راه شحال غادي، هذا يكون غادي ب 110. سير اخا سير، ها هو غيفريني دابا، لانه غيطلع لي ال tachographe اللعيبة، غيفريني دابا نيت. ها هو بدا كيفريني. وحاجه اخرى الخوت، الا كنتو كتاكلوا الفواكه، الفواكه كلوها يعني كاملة، ما تعصروهاش اي فاكهة، وبعدوا على المانغو، وبعدوا على الدلاع. المهم الا كنتو غتشريو حلوة من الزنقة شي ملفايه، احسن كلوا الدلاع والله، وكلوه كامل، يعني ما تعصروهش، ما تاكلوش غير العصير ديالو، لان كتحيد ديك الالياف اللي كتقدر تنقص من ديك الطلعة ديال السكر في الدم. الالياف راه كيفراني واحد شوية ديك الطلعة ديال حكا، راه الحماص، العدس، هادشي كامل راه عامر سكر، عامر كربوهيدرات، فيه الالياف مزيانين. الالياف راه شي حاجة واعره، هي اللي كتغذي لينا la flore intestinale. كتسمى واحد البكتيريا عندنا في المعدة سميتها flora intestinale. واحد البكتيريا هذوك خصنا نوكلوهم. اشنو كنوكلوهم؟ كنوكلوهم la fibre. La fibre كتكون في داك الدقيق ديال مثلا كيكون كامل، ماشي ال force، ديك الدقيق الكامل كيكون في الفواكه، كيكون بزاف ديال الحوايج. Fibre ما تخصكش، ولكن خصها تكون ديال الجوده، عندها جوده مزيانه la fibre. La fibre في الاصل الجسم ديالنا ما كيهضمهاش، ما يمكنش يهضمها بدون داك la flore intestinale. وكاينه الاخوت ابحاث علمية موثوقة كتقول انه لا كانوا هذيك الامعاء ديالك، ديك la flore اللي كاينه في الامعاء ديالك، ديك البكتيريا اللي كتعد بالملايير ولا ما نعرف، راه كثيرين هما بزاف، لا كانوا هما فرحانين انت كتكون فرحان، كيأثروا على المزاج ديالك. داكشي علاش كينصحوا انك تشرب مثلا اللبن، داك اللبن اللي كنديرو حنا في المغرب، هذاك راه من اجمل، لكن انت اللي ناخذه انت، هذاك راه من اجمل ما كاين. تكون فيه واحد الطريفات ديال الزبدة البلديه، وي وي، هاك راه من افضل ما كاين. وكاين واحد حاجة اخرى كتشبه اللبن كتسمى كيفير، حتى كيعجب بزاف la flore intestinale ديالنا. وشنو عاوتاني كيعجبهم؟ طوفو. ما نعرفش تعرفوا الطوفو، انا ما عمري كلتوها، غنهضر عليه ولكن ما عمري جربته، ولكن لأنا قريت على هادشي. الطوفو تا هو مزيان، تا هو كيعجب la flore intestinale ديالنا. مثلا كلتي aguacate، ال aguacate اش كيسميو هذاك؟ Aguacate خضر، هو خضر وداير بحال راس l'avocat. تفكرت راس l'avocat، داك راس l'avocat. L'avocat حتى هي راه من اجمل ما كاين في الدنيا. L'avocat راه شي حاجة خطيرة جدا، لانه فيها بزاف ديال الدهون وفيها la fibre، فيها بزاف ديال الاملاح المعدنيه، ماشي الاملاح المعدنيه، ما سميتهم minerales، فيها بزاف ديال الفيتامينات اللي كيحتاجهم الجسم، وما كتطلعش لك السكر في الدم. راه من افضل ما كاين. انا كان عندي الخوت السكر راه واصل ل 89 ولا 8، non، 99 ولا 98. عرفتوا شحال هبطوا؟ هبطوا ل 75، 75، وكنت كنوزن 78 كيلو وهبطت ل 56 puro músculo، وطلعت من بعد ل 58 puro músculo، غير ال muscle. كنت مهتم بزاف بالصحه، يعني من ناحية l'entraînement. ومن بعد الخوت شي نهار نهضر لكم على افضل ما كاين في l'entraînement، افضل لك النواة. يعني راه جربت بزاف وقريت بزاف في هذه المسائل هذه، نقدر ما ربما كنعرف هذا الشيء اكثر من داكشي اللي كنعرف على السوقان وعلى الطريق وعلى ديك الرافعه الشوكيه وهاك الحساق كامل. انا هادشي كان مخربقني، كنت كنبغي نعرفو مزيان. حقا حاجة اخرى مهمة كتطلع لك السكر في الدم، حاجة مهمه، le stress. Le stress الخوت راه قتال. Le stress كيقتل فيك غير بشويه، لان le stress كيعطيك واحد الدفعة ديال السكر في الدم. هذيك الدفعة ديال السكر في الدم عرفتي منين كيجيبها؟ مسخوط الوالدين كيجيبها لك من ال muscle، كيهدم لك ال muscle ديالك، ما كيخليكش تبني العضلات. Le stress، حاولوا ديما اي حاجة تبرزتكم، اي حاجة تخليكم ديما مقلقين، حاولوا تبعدوا منها، حاولوا تبعدوا على اي حاجة تقلقكم. خذوا كل شيء، ما تاخذوش كل شيء بجدية يعني. فهذاك الشيء علاش دوك اللي كيكونوا يترينيو كيديروا العضلات، كيكونوا هذوك اللي كيكونوا كيترينيو بزاف كتكون عندهم العضلات، قد ما هذوك يعني قد ما كانوا ما تقلقوش بزاف قد ما كيكبروا العضلات. كنهضر على ال natural، الناس ال natural، ما كنهضرش على هذوك اللي كيدقوا البراوات، non، هذوك non، كنحترمهم، نخلي هذه المسالة واضحه، كنحترمهم، كل واحد حر في حياته، ولكن كيبان لي داكشي ما بقاش صحه. ما كدير داكشي باش تعجب راسك، يعني كتولي قد قد الحلوف، ولكن داكشي ما عندوش علاقة بالصحه. كيضربوا داك كنت حافظ داك السميات، تروبولينا ولا ما نعرف، كيدقوا داك المهم داكشي كامل داير على التستوستيرون. الاغلبية ديال الهرمونات اللي كيضربوا نقولوها تيستوستيرون، كيوليو القلاوي ديالك بحال الحبة ديال الحمص، بحال الحمصه. القلاوي ديالك كيوليو بحال الحمصه، كيتكمشوا، لانه الجسم ديالك ما كيبقاش يصنع التستوستيرون. انت خاشي ليه مثلا، الجسم ديالك كينتج واحد 0.7 ملغرام، ياك؟ مثلا صفر فاصل، وانت خاشي ليه غرام ونص، فصافي كيولي عنده بزاف، فما كيبقاوش خدامين لك القلاوي، فكيتكمشوا كيتكمشوا، كيوليو بحال الحبة ديال الزيتون، ديال الحمص، كيوليو صغيرين وكيتجمعوا. فالمهم كل واحد حر في حياته. واخا ما عمري فكرت ندير هاد القضية وما عمري نديرها. ف bon الخوت، كاين واحد المسالة كتسمى low carb. ضرب لي الشلايض مع راساتك، اللحم، الحوت، البيض، والله يعاون العونات. الملحة راه مهمه، الملحة راه كيخلعونا منا، ما تخلعوش من الملحة. لا ما كانش عندك tension طالع ولا ما نعرف. non، الملحة راه ما خايباش، الملحة راه مهمة خصوصا في الصيف ملي كتعرق بزاف، الملحة راه شي حاجة مهمه. كاين اللي كيدير لك post مثلا مشي تريني، ياك؟ خصك تشرب واحد المادة باش تريني مزيان. تخربيق والله خوت. شي نهار غادي نهضر لكم على هاد المسائل مزيان ديال l'entraînement، كلشي غير تخربيق، غير marketing، والله حتى غير marketing الخوت. افضل حاجة تقدر تشربها قبل ما تريني هو الماء. الماء ممكن دير، عرفتوا اتاي؟ اتاي طيبوا اتاي وديروا عليه واحد الليمه، هذيك الحامضه اللي كتكون خضراء صغيره، عصروا عليه ليمه بلا سكر، غير شوية ديال اتاي، واحد الليمه، ثلج، او واحد شوية ديال الملحه. هذاك راه واحد المشروب واعر تشربو قبل، لانك انت ملي غتريني غتعرق، غتخرج بزاف ديال الملحة، تفقد الملحة الاملاح، فهذيك الملحة كتريكوبيرها مع داك اتاي اللي غتشرب. اتاي مزيان لانه antioxydante، مضاد للتاكسد، بحال القهوه، فمزيان. قهوة المزيانه ماشي قهوة حبوب كطحنها وقد، هي المزيانه. اتاي antioxydante، الملحة كتشربها مع داك الماء، والماء راه كتفقد الماء، يعني كتعرق كتفقد الملحة والماء، فمزيان. هذاك هو افضل ما كاين. وما يضحكوش عليكم يبيعوا لكم داك الريد بولات وداك التخربيق ومادة ديال هذه من بعد، هذه قبل، هذه كذا وهذه كذا. ربما غتفقد ال glucógeno. ال glucógeno كيكون في العضلات، العضلات الخوت كيعمروا بال glucógeno. مثلا ملي كتاكل الكربوهيدرات، دوك الكربوهيدرات واحد النسبة منهم ما كتحولش لشحمه، واحد النسبة منهم كتمشي للعضلات، كيعمروا العضلات، كيعمروا بال glucogène، ال glycogène ولا الجلوكوجين كيتسمى بالعربية تقريبا، فكيعمروا بالماء وبالجلوكوجين، فكتفقد هذاك الجلوكوجين. ممكن تاكل واحد شوية ديال الكربوهيدرات المزيانين الصحيين اللي ما كيطلعوش لك السكر بزاف في الدم، ممكن باش تريكوبيري هذاك الجلوكوجين، ممكن. واخا هكاك راه ما محتاجوش باش تريني، l'entraînement normal ما تحتاجوش، تقدر تريني بلا داك الجلوكوجين اللي كيسميوها اصحاب l'entraînement، كيسميوها التعمار، كتعمر. فهادشي اللي كاين. غنمشي غنباتو تمايا، نديرو 9 السوايع، وغدا ان شاء الله نشوف غنوصل مع 10، 10:15. غنسمع عاوتاني لداك ال disque، هذاك النشيد كيعجبني، كيردني للحنين ديال الماضي. كاين بزاف هذاك ديال خندقي خندقي، كان كيبكيني يا صاحبي. خندقي قبري وقبري خندقي، وزنادي صامت لم ينطقي، فمتى يلفت رشاشي متى لهبا يسبغ وجه الشفق، خندقي خندقي خربيع. ديال الزبي، ولكن زوينين، كيعجبوني. يقول لك خندقي قبري قبري خندقي. دائما اخوت الله ربكم الكامي واحد شوية هنايا، حيد هاد المناظر، ما تردوش بالزربه، ها بالقياس. وحنينا خندقا عشنا به طوى سنينا وسنينا، ذكريات كلما مرت تبكينا العيون وتذر الدمع أشواقا وحبا ما بقينا، وتذر الدمع أشواقا وحبا ما بقينا. خندقي والله يعلم كم تشوقت حنينا، ثنوت ميمما شطرك نحوي مستقينا. نحوية هذه زوينة، نحوية واخا مهنا. تشوقت حنينا، مذ نوت ميمما شطرك نحوي مستبينا. هاد نحوية زوينة. تذكرت الهدى والعز والحق المبين، وتذكرت شبابا طامحا حرا أمينا، وتذكرت شبابا طامحا حرا أمينا. اري على ذكريات. عند اللقاء بأن ننصر دينا، وعهودا في الفراق بأن لا نستكينا، عند اللقاء بأن ننصر دينا، وعهودا في الفراق بأن لا نستكينا. هكذا الدنيا لقاء وفراق. ديك الايامات اللي كنا خايفين على الامة، كنسبوا اصاحبي اي واحد كيقول شي كلام في اليوتيوب، وكنت مستعد اخوتي نمشي لشي بلايص. فضنا الله. على العهد وإنا ما نسينا، إخوتي دوما فهيا فاذكرونا، إخوتي إنا على العهد وإنا ما نسينا، إخوتي دوما فهيا فاذكرونا، عندما تحيي الليالي خاشعين، فاذكرونا عندما يعلو النداء وذكرونا، واذكرونا عندما يعلو النداء وذكرونا. كلما هاجت بنا الذكرى 100. سير اخا نينا، بارك عليك. عرفت واش نسيت شي حاجة على السكر ولا لا؟ كيبان لي نسيت شي حاجة. ما كيجيو اصاحبي كيبرزطوني. صافي اخوت الله، لا نسيت شي حاجة نقولوها في الفيديو اللي نقدر نهضر عليه على l'entraînement. شي نهار اخر تهلا.